علي الحوت وما نموتش هنا، ياكلني الحوت وما نموتش هنا. ايوا اللي فيها فيها ونعطيها في البوطي، في البوطي وياكلني الحوت وما نموتش هنا، ياكلني الحوت وما نموتش هنا. ايوا بركتني الشوماج وسناني كاع طاحوا، ما عندي avenir وما نسعى والو. بركتني الشوماج وسناني كاع طاحوا، ما عندي avenir وما نسعى والو. كي يدخل الصيف ويطيحوني سيبيقري، نقعد غير نشوف وكحل بعيني. كي يدخل الصيف ويجوني سيبيقري، نقعد غير نشوف وكحل بعيني. اللي فيها فيها غادي نعطيها في البوطي، ياكلني الحوت وما نموتش هنا، ياكلني الحوت وما نعيش هنا. عبد القادر ولي ça va كيفكم؟ السلام عليكم. ça va؟ عسلك مالك شكاين؟ يا خويا راني c'est pas ça، ما نكذبش عليك خويا، الشيباني نتاعي راه دار ليا ما ديها مورايا، قال لي لا خدمة لا زواج لا دار لا l'auto، قال لي لا مصروف، قال لي ليك تخرج من الدار. وين نروح؟ نرقد على الكرتون برا على دبايلي. شوف اسمع، كي لعبتي باللعباب ربي يحل 10. قول لي عبد القادر، دبرتي ديك الخدمة تاع ال jardinier اللي قلت لي عليها؟ jardinier كنت مخيطه غاية ال patron، شو انا من بعد دورها لي قال لي ليق له الدبلوم. عندي ديبلوم. وين الدبلوم؟ هذوك انت تزعق عليا انا، قول jardinier بال diplôme تسمى هاديك تقول لي ما كاش الخدمة، قولها لي direct، دوك على قاعد تلعب لي في الفان هنا. كل شيء راه بالدبلوم دروك. شوف هوال غادي نقول لك الحقيقة نيشان نيشان، انا ان شاء الله باذن الله غادي نحرق. تحرق؟ شا تحرق؟ تحرق لوتيل؟ نعم الشيطان باغي يتباصيني ولا باغي نروح لاوروبا. تروح اوروبا تخرج من برك وتقعد تبكي، تهزر اوروبا نتاعي يربح وقول نقدر اوروبا. وغادي نبرهن لك، غادي نبين لك. شوف اسمع، ال projet راه 70%، عندك 12 مليون. انا لو كان جات عندي 12 مليون ندير طابله تاع خضرة ونخدم على روحي، ماشي نفضل اوروبا. شوف اسمع اسمع، نفهمك غاية انت ماكش فاهم مليح. شوف انا راني بادي فيه، كاين امراة وراجل يا يجيبوا لي les clients واحد 10 ولا 11 client، ونشرو بوطي يدير 60 70 مليون. 70 مليون؟ هذه 70 مليون على ما نقدوش نشرو طاكسي، انا نخدم شوفير وانت تخدم doubleur في الليل، ماشي خير من نشرو نقعدو هامين في البحر. شوف اسمع نفهمك غاية، انت راك حاسب غادي نشروها من جيوبنا. شوف راني داير راجل واحد المراة نعرفها، هما يجيبوا لنا les clients 10 ولا 11 واحد، 12 مليون للراس، اللي يموت حنا دراهم كبار، نشرو فلوكه، نشرو ماكلتنا، ويبقى لنا مكتوب نعيشو به ايامات في اوروبا، وحنايا غير نخطو. عندك صح صح، هذه فكرة في بلاصتها، بصح ما تنساش خوك. دايرك دايرك في التخطيط، انا كنت دايرك شواله السكات. الله يعطيك الصحة عبد القادر، انا بروحي راني مبون يا عبد القادر، ان شاء الله ربي كاع ما تنغمش. امين. بصح خويا ما تنساش خوك، بالك تلعبها لي من بعد. لون على الشيطان اسيدي، خذني واحد يذبحنا. شو كاينه حاجة نكملوا الهضرة في القهوة مورا المغرب. والله الا تحل عليا هذا الباب اش غادي نقول لك عبد القادر، والله خيرك ما ننساش. امين يا رب العالمين. خويا يحفظك خويا. اي صح، الله يعاونك. وري ما تنساش خيطها. صح يا عسلامة. الله. ايه خويا يزيد، مازال راك تتنعم مع البحر ياه؟ ماشي امن البحر ولا كرهت. قول لي يزيد، جاتك الفيزا؟ واش من الفيزا؟ ديما on a le regret، on a le regret. انا خلاص، راني نشوف في البابور رايح نحرق وخلاص. انا ندبر على صاحبي يزيد. شوف، كاين واحد الجماعة نعرفهم، تعطيهم غير واحد المكتوب حتى تسيب روحك تما في البحر. ما تقوليش. راني نقصر عليك ما يزيد خويا. ما كاش وخليتني حتى اليوم. تبغي نروحوا دروك عندهم؟ معلوم، ما نستناش دقيقه. واش هيا. بيك؟ تضرب عليها. استعرب بك. هيا دروك. تمشي وخرجتني من الدير يا. شوف يا عبد القادر، لو كان ديني انا في الراي شريك، الفلوكه ما يشوهاش، نخدموا وحده عند بن وزري، قد تلقى منا بزاف دراهم. عاد تخزر فيا، عاد تخزر فيا، شو قلت انا؟ تخزر فيا، شو قلت؟ تبان لي يا مريض يا مهبول يا تلعبها. menuisier باين نخدموا السداريات حنايا. هادي ماشي سداريات، عندي الماريو تاع جداتي نعطوها يخدم لنا واحد وصاي. انا قاعد ندير كيما هكا. علاه؟ قول يا عبد القادر. واه. هذيك اللي هضرت لي عليها ما بان عليها خبر؟ خويا، عيطت لها وجماعتها راهم واجدين، راهي جايبه زعما جماعة صحيحه ودراهمهم واجدين وكلشي. طولوا شوية على بالك والله. دوك هاد الايامات يجوا. زيتوني كاك زيتوني، ça va شوية يا خويا؟ شوية ريح. راكم خويا. واش قاعد تبان زيتوني يضرب؟ كنت غير هنا هادو الايامات، راك تعرف السوق راه قليل هادو الايامات. حبيبك. هذا السيد حبيبي اللي قلت لكم عليه في التليفون، الروح في الروح، شا ولا تهلوا لي فيه، ديروا لي سومه شابه. كاش مشكل، كاش مشكل كاع. الله يعزك. مرحبا بك. الله يسلمك. هضر لي عليكم الحق، فرحت بزاف اخاش ثقتي كبيرة فيه، وعلى بالي مادام انتم اصحابو. كاش مشكل خويا، تسمى انت قضية تاع ال voyage. ايوا. كي سماك الله؟ يزيد. يزيد، دير روحك باللي راك لهيه. ان شاء الله من فمك كاش ربي يا مشكل خويا. هنايا direct. شوف سي يزيد، كيما قال لك سي زيتوني، احنا ناس تاع ثقة، confiance، ما تعمرش كاع راسك خويا. الله يعزكم. قول لي، تعرف تعوم؟ لا، ما نخبيش عليك، شوية برك. تعرف تعوم؟ شوف، اما لا جي معاك la bouée وبرميده وبرا تاع cachet، على بالك الطريق طويلة هاو. ما يكون غير خاطركم، هذا سهل، هذه ماشي حاجه. فيما يخص الدراهم، القضية قضية دراهم خويا ياه، c'est normal. تسمى البابور مقسوم على زوج، فيه الدرجة الاولى والدرجة الثانيه، première classe، classe économique. مع انت قال لي لوكش ياه، classe الزوجة 12 مليون. اسمعني، 12 مليون اللي قال لك عليها بالك راسك يديك بعيد والله. هذوك c'est l'assurance خويا، فيها l'assurance داخله. هو دوك انا غدوه نطلقك في البحر، تخرج لك requin ولا يخرج لك الدوفان، انا مباسي خويا. عاو الحالة واعره، هاك حسب الزعاقه هذه. على بالك انا شحال من سنة وني ندير les économies غير على هاد الخرجه هذه. شوف خويا، دراهمك راهم في الضمان، كلي راهم عند جداتك. شوف خويا، خير البر عاجله، ماذا بيك هنايا وكان تجيبهم لنا دروك باش ان شاء الله نشرو الحية ونقلعوا. دوك تعالى تهضر على الدراهم، علاه تهضر على الدراهم؟ علاه حنا تاع الدراهم؟ حنا قاعد تهضر تاع الدراهم؟ ما تديش عليه، ما تديش عليه هذا. يا خويا، انا المهم نخرج خو، تحب غدوه نجيبهم لك. ما كاش مشكل. شو الناس زعما حنا راهم واجدينك، معليش نجم تجيبهم غدوه، هو بالك تخسرهم ولا حاجه، هاو سبحان الله. بربي ان شاء الله نلقاوكم هنايا. حنا agence. فاهم، اشتهى ما عيطوا لي commande. Oui، رانا في القهوه، في القهوة رانا. هيا روح خويا، هاني مع واحد الشاسه صحابي صاعد. والله غير فرحتوني على بالك. اي الله يعاونكم شاشره، اي. Oui. يا خويا، بقى على خير خويا. الله يحفظك شيخ، بارك الله فيك. صحيتو. بارك الله فيك. استعرب بك خويا. على بالك هذا تليفون هذا غير واحد صاحبي، قلت له كي تشوفني في القهوة ساعة ساعة عيط لك باش شوف باش يعرفونا انا trop demandé. تعجبني من عندك هاد les idées، والله تعجبني، ça fait plaisir. تاع عبد القادر خويا، نقول لك حاجه، بريوش راك قاطبه هذا، والله لا بريوش. شوف، هذيك 12 نقسموها، ستة نعطيها لمول الفلوكة عربون، والستة اللي بقات نسقم بها الدار. كيف هادي تخدم الدار؟ كيف تخدم الدار هذه؟ مانيش فاهمها. انت صغير تخدم الدار، انا عندي 43 عام وما هدرش هاد الهضره. كيف تخدم الدار؟ كيف توارت ما بقات خدمة معاك كاع. هاك دير الملح، دير دير وحرحر، دير كتر الحرور، كتر باش تعجبهم الحية، كتر. وك زعما فيريفينا كلشي، لا ياه batterie مليحه، l'alternateur راه في بلاصته، les plaquettes كيف كيف. ها سمعيني في الهضرة مع المعلم ياك، هكا ماكش باغي تنوضي ياك؟ تنوضي تنوضي ولا نقلع لك. ارجع. الو oui. انا مراد. مراد وا oui مراد. واش راك ça va؟ لا ça va خويا الحمد لله. القضية تاعنا وين وصلت؟ كيفاه؟ القضية تاعنا وين وصلت؟ راني مقلق شوية. ما تقلقش يا مراد، راني هدرت مع المراة قلت لها عليك. صح قلت لها. قلت لها عليك خويا، غير ماش خاص تقلق. العشية خويا ان شاء الله نديك وتسمع بودنيك. نجيب لك الدراهم. لا دي تاع الدراهم وهاك الدراهم خويا، انا خاطيني وخاطي الدراهم. صح. نتلاقوا ان شاء الله عشية بربي، نتلاقوا وتروح عندها. تفهمت وياها خويا وهكا تسمع خير تايا. وين راك؟ واه انا راني في الخدمة انايا مالك. مالا العشية. شوف نتلاقوا عشية ان شاء الله ونديك عند المراة تسمع بودنيك، c'est bon؟ ايام بعديه. مازال ما قلعت هذا. قلعتها قبيلة وعاود رديته. في ساعة مازال ما قلعته. كيف انا قلعتها؟ كيفاش؟ حانوت ولا taxiphone؟ اودي راه ما عندي الدراهم، راه تعرف. ودوركم قاعد تمرد انت. ودنا دمرت هذا، شنو باين ندير انا؟ لا ما يستخدم كاع عليا الطابليه. تما كثرت فيا. واه كاع عليا الطابليه. انا كاع انا كاع الطابليه. 40 مليون تاع الفلوكه، 3 ملايين تاع ال ravitaillement، 3 ملايين normalement ديتها انا، 3 ملايين ديتها انت. بصح راه كاينه fuite صاحبي، راه كاينه fuite في الدراهم اللي خليتهم عندك. انا نقول لك كيفاه fuite gaz هذا؟ انت مخلوع، انت كل يوم تحسب ولا jamais قدرت الدراهم. علاك تزقي، علاك تزقي، نعمي لك عينك ولا كيفاه؟ علاك تزقي معايا؟ علاه؟ نهضر معاك normal. دوك انا عندي les vingtaines، عندي خلص les impôts، على بالك انا حراق بصح اوريك. نهضر معاك راك فاهم، راك فاهم حنا شنو نخدموا هنايا. الناس اللي عندهم مشاكل ماهمش قادرين يروحوا لاوروبا، ليموا عليهم الدراهم نوصلوهم في البابور، تسمى نحرقوا الناس. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله اللي راك فاهم. كان قضية مهمة مهمة جدا في قضية قائد السفينة. راني اتصلت بإنسان وناس ملاح متقاعد، هو اللي غادي يقود السفينة إن شاء الله. هو يسوق البابور؟ زعما كان دير لي كيما هكا علاه؟ انا كتلعب لي على ال moral علاه؟ زعما كتنرفي فيا ولا كيفاه؟ دوك من هو يسوق البابور انا شنو غادي ندير انا؟ انت ترفد العلام. رفد العلام ياك، انا جديت واش رفد العلام ياك؟ منين نسوق البابور صاحبي؟ وراني جايب الخريطة وكل شيء. اروح تشوف معايا هنا. شوف normalement حنا رانا هنا. راك قالبها هذيك الهنده صاحبي. شوف دب لبك ها شوف تبعني غير بشوية، تبعني. شوف normalement حنا رانا هنا، تما غادي نروحو منا. غادي من تماك ال large صاحبي، من تماك ال large. oui c'est vrai، اما لي نروحو منا. غادي لا تبان لي الضيق، مضيق جبل طارق. واه c'est vrai، بالك ندخلو في الجبل والله. شوف انا تساعفني نروحو direct. oui نروحو منا، وهنايا هنا نديرو l'escale. تما l'escale يقدمونا. يا ودي نديرو بين الروشيات شديهم يقدمونا. هضر معايا دوك ولا قاعد تنري فيا انا ودي ليها. هذيك ال cuisinier دوك اللي دخلتها لي في l'affaire باغي تباصيني ولا كيفاه؟ وسمعوني هضر عليك الدار في القهاوي اللي هو راجي بالفيزا، هو اللي حرك بغيت تباصيني بغيت تباصيني. انا كنت نتصل بمرة هي تكوفري علينا، ما يشكوا فيها ما والو، و la demande راهي بزاف. انا تبان لي نوصلوا هذا ال voyage ونعاودوا نولوا. خفيفة ظريف، خفيفة ظريف، هذه هي الخدمة. c'est vrai والله الا عندك الصح، c'est vrai المراة ما يدوهاش كاع فيها. عيط لها عيط لها. شوف تشاولا بريدي اسكت. الو واه عبد القا، عبد القا. كيفاش شكون عبد القا؟ عبد القا تاع الحراقه البابور. ايه عبد القا حرقه، كي راك خويا غاية؟ اسمعي البابور راه واجد، كلشي راه واجد. هيا صحة مليح مليح. شوف ماذا بيك توجد لي chambre شابه، ها انا نبغي الوسع خويا، ولا يكون فيها ال hublot اللي هو التاقه باش نطلع على البحر، سمعت ولا؟ ها نبغي نقز، نبغي ندير لايروبيك، نبغي نتبرح خويا انايا. اسمعي غادي نعطيك ال suite حدا ال commandant de bord. ياه مليح خويا مليح، هكا نبغيك خويا. لا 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 لا، شوفي شوفي اسمعي سمعي، وجدي غير les clients تاوعك وما تدخليش روحك. شوف خويا les clients كاع راهم واجدين، كونك مهني والدراهم راهم عندي في الجيب خويا، راني قارح فيك غير نتايا تقول لي يلا، تقول لي يلا يلا خويا. بيناتنا التليفون، انا كي نقرب نقلعو نعيط لك، نتفقوا على بلاصة تلايميهم كاع وبوم قلع. اي صح اخويا، انا قارح فيك كي تقول لي يلا يلا خويا. اي تهلا في روحك خويا، سلامه. صح صح اخويا. خلط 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 وكثر الحروب باش تجي شابه باش يجي بنين. بخدم شو جابك عندي، شو جابك عندي بين باسيني؟ ها ولد العقايب نتايا ولدتك ونسيتك، ماشي قلت لك ما تجيش عندي الخدمة. بغيت وين نجيك وين نجيك؟ البارح والله العظيم ما لقيت. بايت حي يرزق. والبارح نسيبتي خيمينه بايت تعيط في التليفون، ها وين تجي ها وين تجي. انا قلت لهم هاد السيمانة. نتايا عندك نسيبتك خيمينه وراهي مقلقة عليك وين تجي. راهي مقلقة. مالك مخلوع كيما نهارك مالك على 4 دورو. اسمع غادي تنرفيني نقيس لك دراهمك وقول نسيبتك خيمينه تقطعك بري بحري كيما بغيت. تاع 4 دورو بغيت تاع 4 دورو. انا عندك 25 مليون ما تعطيني contrat ما تعطيني reçu ما تعطيني garantie. اسكت عليا اسكت عليا غادي تباصيني اسكت عليا راني في الخدمة. تاعش ال reçu بيني وبينك ارض appartement مالك كيما نهاق مالك. اسمع اسكت وحده ما تسكتش خي ما تدبر راسك نعطيك دراهمك وروح دبر راسك. لا صح خلينا ممكن دراهم لا والو. اش بغيت نقول لك بختار؟ اش كاين؟ مازال باقي لك شوية بلاصة. علاه علاه؟ كاين واحد مسكين صاحبي والله لا راه حاصل. صاي بديت تجملي في الغاشي. شكيت لك انا بكيت لك قلت لك خاصني les clients ها حنا تجيب لي في الغاشي علاه؟ ها ودي باش من المخلوق ثاني رفيق بينا كحلة وقال لي باش نروح انا ثاني. قلت له وجد دراهمك. استغفر الله يا ربي غفور رحيم. اسمع بركة ما تبكي لي كعشا بكايه وقول لهذا صاحبك قول له غدوه يجي عندي باش نتفاهم معاه. تاعش غدوه هذه؟ ها انت راكي واجدة؟ هو ثاني راه واجد. مراد مراد جبتها معاك؟ جبتها معايا. ها تمشى تمشى قدامي تمشى تمشى المصيبة تمشى. بختة ها مراد صاحبي مسكين اللي قلت لك عليه. ها شوف المخلوق كي راه داير راه فيه غبينه كحلة. مراد بختة شنقل. يعطيك الصحة فتي. هيا ça y est تريح الكريك يلا يلا تهلي. واه ça y est ça y est. هيا comme si je n'existais pas. C'est bon روح روح روح. اختي بختة نقدر نهضر؟ اهضر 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 خف. شوف واش نقول لك، الله غالب انا قلت لازم نجي نشوفك. 3 fois وانا نسي يقبضوني. الله غالب ما طحتش عند des bonnes mains. حنا الحركة تاعنا c'est officiel assuré وعلى بالك شنقل كيما تبغي، شنقل بحري ارضي جوي انت طالع طالع. جيت ليك لازم تعاوني لي، لازم نروح 15 دراس في الدار انا اللي نخدم عليهم. ما كاش مشكل بصح الله غالب جيتني في وقت ضيق على بالك ما بقاش البلاص. وكيفاش ندير على ديري لها هكذا؟ الله غالب مانيش عارفه انا كيفاه نديرو والله. انا اخوك يا بختة علاه. شوف مين شفيتني غادي ننزل واحد راه مخلصني par facilité ونركبك انت في بلاصته. يعطيك الصحة الله يسلمك الله يسجيك. والدراهم؟ الدراهم شوف هي في الحقيقة 25 مليون للواحد بصح ليك نتايا وكي شفيتني وكل شيء غير 15. بصح حرز تقول هذه شافتك وهذه ما شافتكش. لا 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 والله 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 غير ما نقول ما تخافيش بصح نخلصك comptant. وقتها كي تجيب الدراهم الخلاص هو الاول. يعطيك الصحة الله يسلمك. تقدر تعطيني التليفون ديالك باش ما كان لا تليفون لا والو. تاعش هذا التليفون بسياسة جيب دراهمك وارواح. يعطيك الصحة الله ينورك. العشية العشية ان شاء الله. هيا خلاص ما هدرنا والو. ça y est ما هدرنا والو والو. ça y est شوف انا عشية نعيط لك ما تقول حتى حدا. ça y est ça y est ça y est ما كاش الهضرة. ça y est هيا اسكت علينا روح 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 من بعد. Oui. مراد بطيت. هضرات. ريح. واش مراد؟ رد شفت المرأة؟ شفت المرأة راني معاهم سوا سوا. ان شاء الله نخلص ونروحوا. مالا سي مراد انا اتصلت انا براس العصابة وشريكو وحددت مع الوقت. ما تجيبش معاك السلاح نتاعك، جيب لي menottes فقط، كاش حوايجات باش نيكيزو شوية وراهم محاصرين. Alors استناني دقيقة وتكونشي. روح. هيا اقلع عليا اقلع عليا اقلع عليا. راك تاكل في روحك علاه الظلمة قريبه تطيح وهادو مازال ما جاوش. هادو وين راهم وين راهم؟ عريت روحك كي طارزون قاعد تاكل في روحك دروك. وين نهضر معاك؟ les cars taxi عطيتهم لهم؟ les cars taxi ياك. نقول لك حاجة، هذا c'est un voyage charter، الا جاو في الوقت صحة، ما جاوش دراهمهم راحوا. غادي انا نقول لك حاجة وديرها في راسك هنا، نزيدهم 10 دقائق وهما ما يجوش راني مقلع، انا نقولها لك. هاي لا جات وجاو جماعتها. ديري كيما ها خفي خفي رانا retard خفي. في غرضك العزة فيك، في غرضك اسيدي موسك مقرد، بالك تاكل في روحك. حباس حباس طاكسي جماعي هذا حباس. شنو مقلق والله راني مقلق. هذا بلا بوه هذا. راني دايرت له autorisation paternelle. شوف غادي نقول لكم حاجة، على بالكم انا داير لكم bon prix 12 مليون والو. 12 مليون. ها بختة صار عليك سرقينا. بالك تاكل في روحك، واه ربحت فيكم. بختة انا طمع فيها بختة، انا تقول لي 25 مليون، ها 25 مليون. ها اسمع ما خلينا اسمع انا اللي نطلع. نرفيني دوك نديك عبد الدراهم وبرا ما تروحش، راني جايبتكم في السكات وما قلتش باللي غادي تحرقوا. والله غير تخلصيها ما من هي. استنى اطلع اطلع هيا فوت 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 اطلع فوت. تمشى ها تمشى. حبس انت حبس. اروح. هذا شكون هذا؟ لا هذا صاحبي و père de famille وكل شيء، تما خلصني. وهذا اللي معاه هذا شكون؟ هذا guideur. ايوا هذا guideur يسوق الفلوكه. ايوا انا راني ندير هنا من هو سوق الفلوكه؟ طيح بيا ولا كيفاه؟ يلا شغل البحر واعر. غادي نقول لك حاجة، كي نولو عندي هضره معاك، اطلع من بعد نهضر معاك. طلعوا هيا طلعي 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 سيدي طيحي بشوية. هيا خويا هيا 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 خويا انا روح منها. هذيك بلاصتي انا اللي نسوق بلاصتي هذيك اصاحبي كيف تجي معتمد تسوق بلا موتور يا تكشف لي، تسوق بلا موتور راولي تسوق هنايا. اسمح لي اسمح لي حاجة. يعرف يسوق يعرف. مرحبا بكم قائد الباخرة الهواري الفيزا وطاقمه على متن التيتانيك 2 يرحب بكم. جميع المخارج موضحة والأبواب لا وجود لها، وعند صعود الأمواج زيروا رواحكم واللي يعرف يعوم يسلك روحه. بسم الله. هذا هو البابور والماكلة كاينة وال confort، والله غير ما تربحيش على بالي بلي ما تربحيش. عاودي اسكت عليا حمادك، اسكت عليا. دور هنايا نتايا، هات الجنيه هنا قائد طائرة ولا قائد الباخرة. هذه هي ال suite اللي قلت لي عليها. ها هذا hors d'œuvre، هذا ماشي suite، رانا en plein air. ها ما تحشش على روحك. بختو راني حاط 25 مليون، اعطيني جيليه نديرها. ثاني جيليه حسدتني فيها. ها اسمع اسكت عليا اخي، ما غادي نقص خواتك من تما، سمعت ولا؟ غير انا ها سكتونا ابن عمي سكتونا، خلينا نقلعوا على ديروا كيما هاك. علاه شاك درت هنا؟ هاي سوق انا يا ودي روح عليا، غادي تسوق عليا. اطلق الراجل لا سيدي، قال لك هو يسوق هو يسوق. سكتيني انت يا، قول لهم يقلعوا قول لهم. الهدوء، الاقلاع فورا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يعيشك خويا، حبيت نسقسيك. كان هنا واحد يقولوا له عبد القادر مع صاحبه او طويل هكذاك زرق طويل. نعم. وري فيزا. ما جاوش لهنايا ولا؟ شحال ما بانوش. تسمع عندي موعد معاهم. لا مطرطقها لك يبان لي في فيزا. واقي القلق. راه كاع مطرطقها كاع للناس، هذاك الناس كاع راهم حوسوا عليه. وري عرفتي شكون انا؟ مراد ديما. حاضر شاف. ما تخافش ربي، تاجر بالناس تقتل فيهم في البحور من خاطر المادة. ما تهشمش 25 مليون 12 مليون، ما تخافش ربي. دير مراد لا تشوف لا بنات كاع، دير الاول والاول وهذاك صاحبه كروكوديل. اطلع اطلع طلع. ارجع. تبعني، هرب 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 هرب. هايما هايما هايما، وين تروح؟ ما عندكش وين تروح. روحنا روحنا، لا ريحنا ريحنا. نرد نرد، جمع نرد، جمع نرد. روح روح هنا، روح هنا، روح هنا، روح هنا، روح هنا. هذه والله ما عندك ال figure اللي تحشم عليها. شو قلت لي نهار الاول؟ قلت لي 1 2 5 راك في اسبانيا. هذه هي 1 2 5 راني في الحبس، رديتني repris de justice. بصح الله يبارك، درت الدواره ودرت la taille، الحبس خرج عليك. هو خرج عليا الحبس، هو على ما يخرج عليا راني كيفي كي Al Capone. بالك Al Capone دار affaire، انا ما درت والو. يا احمد ربي، لو كان هذيك الحديدة انقلبت بينا ماشي يقولوا الله يرحمهم، قدر الله ما شاء فعل، كل تاخيره فيها خيره يا خويا. الحبس ولا يقولوا الله يرحمهم. يا خويا تنقلب بيا بوطي وما ندخلش الحبس. وغادي نقول لك واحد الحاجة ديرها في راسك، النهار الاول راني دخلت باطل هنا للحبس، دوك تروح تبعدني الصحة ما تبعدنيش غادي ندخل الحبس تاع الصحة دروك. اروح اروح، لعبها l'affaire ومنا، راه نفهمك. اروح اروح. السلام، هذا وين جاي؟ اش كدير اصاحبي؟ بغيت الحرب هذا حتى تا ordinateur ماشي تلفزيون. بن عمي غادي ندخل نشوف ال météo، نشوف الحال كي راه داير. سبحان الله، كاين المطر كاين الرعد البرق. انت تقول هذا المطر هذا هو. دوك فهمني الله يرحم الشيباني، دوك نهار منا نهار منا نهار تحت الطابله، دوك تهجن ولا بنادم. هو راه خويا انسان normalement يحمد ربي، رانا في 6 mois، ال bureau، l'agence، ال départ، الحمد لله سيدي. يا خويا انا راني حامده وشاكره، راني حامده وشاكره انا. شوف شوف لي ال départ بوسيدون اللي باقي البلاصة complet، وكازابلانكا معاه complet، هو toujours complet، هو تيتفاهموا. بصح c'est pas une façon de travailler، ماشي هذه هي، ماشي كيما هكا الخدمة. دوك رانا تقول لي خويا تخبرني باللي راه complet. دوك انا ما نخبرك انت، انا علاه راني هنا في هذا البيرو. تساو دوك ملي يجوني les clients نقول لهم لا ما نعطيكش بلايص، هذه هي تعوز على هذه. parce que عندي ثلاث بلايص نسحقهم، دبر لي ثلاث بلايص، يفوت دبر لي ثلاث بلايص. شكون هذا؟ المراة تاع الخطرة اللي فاتت هذيك مسكينه وكل شيء، يا c'est normal. تسمى دروك راك باغي تباصيني. هذاك النهار جابتنا البوليسيه واليوم تانيك جايبها لي، باغي تدخلني للحبس. هذه مراة مقطوعة من الشجرة وباعت سكنتها، وكي غادي دير تخليها. كسموها كسموها. بختها. باغي نديروها في la terrasse. المهم سلك لي الحية وصايب وبلاصه واحد كي شغل كي ديناه وما ديناش غير كيف كيف. هو هذاك الكسير اللي نسيته جيبها معاها في الخاب ديرها. هو هاي زيد marquer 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 جمال. جمال شكون انت جمال؟ هادي واحد فاميلتي مسكين شوية مريض رايح يفوت وكلشي، شغل مريض 10%. هيا والدراهم شكون اللي خلصني انا؟ شكون اللي خلصني في هذا السي جمال؟ شكون اللي خلصني؟ هذا قلت لك ما عندهاش، مهبول باغي نخلصوا عليه، مريض انسان شوية عاشوره شوية صداقه، بالك تصدق لنا الحياة. ها صح، غادي نماركيه ونشوفوها كي دايرة هاد l'affaire. زيتوني. اهلا سي الهواري، كي راك سي عبد القادر؟ بس اهلا افريكا. ما جبت لكم affaire شابه، هذا افريكا على بالكم، شوفوا له بلاصة ويخلصكم بالاورو. هذا ماشي يهضر باش بالقاوريه. Camarades، مرحبا بك، vous êtes les bienvenus chez nous، agence حرقه maritime. Voilà le DG et le PDG. DG دي PDG، هذه DG هذه. هذه كيف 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 PDG كي ال PDG. زايد ال P وتقول لي غير كيف كيف. Ton nom. مامادو كايطا. كارطه، ها نلعبوا كارطه هنايا، هضر مع هذه سيدي كارطه هذه. هذا شوفوا له بلاصة وهذا غير chantier، كاين conteneur جبتها لكم. شوف فهم السي عبد القادر شحال دراهم فهمه. قا ندير ال change. هضر مع السيد. 1500 euros billet. Oui اسمع كايطا، على بالك عندنا 1500 اورو باش تروح ال départ. هاو دي يا خويا هاو. Le départ aujourd'hui. هذا aujourd'hui حسبها فريت هذا. ها non صاحبي، تروح عند السكرتيرة tu payes تخلص. Pas faut payer jouer avec nous ولا؟ Non, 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 non. ايوا tu كح وفوت. Oui. Pas parler avec les gens beaucoup منا parce que Non. شوف عطيه تاكسي يا ربي. الكارت تاكسي. شوف cabine fauteuil وسطح. سير راني نديرها تما، نديرها في ال fauteuil تما. هي d'accord oui. سكرتيرة دراهم départ après. الله يعاونكم oui. الله يعاونكم. زير زير. كثرنا من هادو كثرنا. بونكا بونكا هذا بونكا. نقول لك حاجة، خمسة ستة كيما هذا نولو نديرو aérien، نولو بالطيارة. على ما كاع. قول لي انت منين؟ مش دخلك الله يرحم بوك، حوس تعرف شكون؟ هذا camarade africain انا جبته. Écoute, écoute camarade, toi, rien parler. Moi, manager toi. Moi, avec toi. Merci camarade, merci. جرت انايا مازال جا ما جاوش؟ جايين جايين ان شاء الله. على هكا على غادي يجيو وحلا. لا ما تقلقش كاع، على بالك البارح سبحان الله العظيم ان شاء الله طاحت عليا فيما مربي عروسة السما. عروسة السما واه. او ديك انا عروسة البحر ماشي عروسة. يا وديك لعتاها عروسة البحر وقالت لي غادي توصلي تلقيه مهلك. هيا 10 دقائق يتكلم غادي تروحي نعطوها ونروحوا بخير على خير زعما. واه. الحوت وعطاها. شكون هذا؟ لا تخلفوش، تروحوا تروحوا. وين؟ للجحيم. الله يسلطه عليك ان شاء الله الجحيم هذا ما نقول لك. وين راك غادي؟ وين راكم رايحين انتوما؟ ياه هو راه غير لقط. هذا مش انت جبتيه زعما؟ كيف هذا جبته؟ انا نجيب مهابين. كيفاش عندها billet taxi وراه هنا؟ شراك غادي دير؟ نداوي على راسي، راسي راه يضرني، راسي راسي. مريض من راسك. داوي على راسك. هذوك انا راه مع المهابين مرض برسانهم انايا. ولا والو اليوم نفريها. نوضني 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 ما حديش. هذا وينه؟ قايبسنا بالبرد سي محمد، والله لا غاية، حنا بكري من 4 تاع الصباح وانتم دايرين la grasse matinée. راك تزكي علاه؟ كنا نجيبو في l'essence على هذا يتمشى بالماء وانت تجي 4 تاع الصباح تخدمي في الكوشة. اطلقني اطلقني ما تشدنيش اطلقني. راك تلقط لي في المهابيل انايا، هذا ما يروحش معايا كتفه ولا شو كنتي لي عشي قايسني في وسط الوصية. سمعت؟ محمد هذا essence. محمد مالك essence. Essence؟ يا نشربه نشربه نعطيها لاسبانيا. دقيقة شكون هذا؟ شكون؟ هذا اللي فهمتي قلت لك مسكين شوية. بصح صاحبي انت شا قلت لي مريض 10%، هذا صاحبي راه مريض 100% هذا صاحبي. راسي راسي. هاي ساي جمال هاكاش هاكاش. هيا روح هيا. الله يرحم الشيبان. هيا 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 خلينا نقلعوه، هيا خلينا نقلعوه. هيا هيا ارفد مشاكل ارفد ارفد مشاكل. مشاكل مشاكل. زاد. نعبيها بها ونقضيها في البوطي وياكلني الحوت وما نموتش هنا. ياكلني الحوت وما نموتش هنا. ايوا اللي فيها بها ونقضيها في البوطي في البوطي وياكلني الحوت وما نموتش هنا. ياكلني الحوت وما نموتش هنا. ايوا كي يدخل الصيف ويطيحوني سيبيقري نقعد غير نشوف ونحل بعيني. كي يدخل الصيف ويجوني سيبيقري نقعد غير نشوف ونحل بعيني. اللي فيها فيها غادي نعطيها في البوطي ياكلني الحوت وما نموتش هنا. هروحوا هروحوا عبد القادر القيدر وراه رايح وراه رايح. حاسبته يروح يدير ال deuxième voyage، الغاشي راهم يقارعوا. هيا خفوا خفوا. señor señora مرحبا بكم، راكم في la isla سموها حقا de Mallorca، Palma de Mallorca. Bienvenido a España. Señores señoritas la fiesta la fiesta. La fiesta. خويا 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 اخويا خويا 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 camarade africain ici pesetas مع الاورو qu'est-ce qui se passe؟ اسبانيا حبسها حبسها اخويا، غادي يحكمونا هنا ماشي اسبانيا، دخلنا القبة. هيا تمشوا تمشوا. اسبانيا اسبانيا اسبانيا. فرنسا، اسبانيا. ريح ريح هاي. ريح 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 ريح، دير حداك دير حداك. اسبانيا. هاي هاي هاي. صحيح. يا هواري، انت يا هذا بالوما هذه اللي جبتني فيها انايا، ما كان لا l'auto لا جوارين لا ناس تتمشى لا والو، جبتني في الخلانه. هذه ما يسموهاش بالوما، يسموها بالما. فهمها فهمها شوية فهمها. هذه ها هما عندهم الطبيعة ومن بعد عاد la ville، ومن بعد يجوا للمدن ويجوا الضواء والزداج وكل شيء، سبحان الله. انا هذه مايورخا ولا بلانوما ولا بالما، هذه عجبتني فيها غير حاجة شابه. شايف الماء عندك وحده يسيل، وحنا جينا خطره في 15 يوم. يا سكتنا الله يرحم والديك. غادي نقول لك حاجة، انا هذا المهبول هو اللي لاعب لي على ال moral. اسكت شوية يا ابن عمي اسكت. هذا camarades africains، انتوما في بلادكم change تاع ال devise كي داير مع تاعنا هنا. C'est mon pays. ويا داوي محمد داوي داوي محمد داوي نواري صافي بانوار. تعرفك هذه اسكت عليا، حنا باردين مودرين غادي هنا وانت نواره نواره. يا جماعة راني ضايع انايا، مصاريني دخلوا في ظهري، رانا في نهار ما كليناش، ناكلوا الورق تاع الشجر دروك ولا هنقدموا ولا شو كي نديروا؟ والله سيدي يا راني جيعان. الله يحفظك بختار، بارك والله راه مليحة. حنينه حنينه. 5 اورو للدور، 5 اورو، 5 اورو للدور. بختار بختار الله يحفظك. اسمعي، شوفي عطيني 3 رونديلات، ايوا ان شاء الله هذه كي نبدا نخدم خاطر نخلصك في اسبانيا. واه déjà على بالك عندي سبتي انا تما خيمينه تقرا فيا. شوف ما تبغي تقعدي عندنا ولا سبتي بروحها ما تقولش، والله ما تقول مسكينه. الكريدي صاي حبسناه خلاص في البلاص. صح. اشاشره والله العظيم ما عندكم من القلب، داخلين عليها غير هضره وماكله. هيا نقدموا غادي يضيع علينا الليل هنا. جماعة يا نروح ويا عندها. اسكت يا حرام العيشة مزيان، ما قعدتش في راسك وراك بحتنا. اسبانيا اسبانيا اسبانيا. قالوا لي اسبانيا اسبانيا. ها الحمد لله ربي. شوف رانا وصلنا الفيرما تاع اسبانيول، راهم مجمعينهم يتقهووا اسبانيول. اسبانيول هذوك يا؟ واه يفتوا عندهم. كمينة. ارش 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 ارش. هاني جيت اسبانيا. هذا باسل هذا. اسبانيا هاني. اسمعوا قبل ما تحضروا شاشرة، رانا في الغربة اللي نديروا اليد في اليد، واحد اللي يعرف يهضر اسبانيولي غاية هو اللي يهضر. Por favor señor la carrera de la vía directo. عاود واش راك تصرف في فمك؟ سكت علينا سيدي سكت علينا. Amigo ارواح نقول لك ارواح. شو amigo راه نقول لك راكي في ال marché هنا، انا للشيطان كي ما تعرفيش علاه تحوصي علاه. Señor ven aquí ven aquí. ها الهضرة شيل هذه ven aquí ven aquí. ها ven aquí دي شيلها. انت صغير ما تعرفهاش. Hola señor hola hola. Algeriano inmigrante. Inmigrante. اسبانيا اسبانيا اسبانيا. اللي في الباريخه اللي كنا la mauvais temps كنا غادي نموتوا. La comida la comida. ماكله رانا ضايعين. ومن هيتي. هذا سكتنا بوبوني سكتنا. ما تشكل علينا اسكت. مايوركا good. Señor هنا حنا وين رانا وين رانا؟ راكو في l'Algérie. L'Algérie. راكو في وهران. شو ولا رانا في وهران زوج ايام وانا في البحر الكبير ركبتهم الروماتيزم تقول لي راني في وهران. هذه caméra cachée هذه. وين كنتو رايحين وين؟ كنا حارقين. تحرقوا البحر دائما نقيس 3 4 كل نهار الموت هنايا. ما تخافوش ربي هنا تريحوا في بلادكم تخدموا هنا كلشي راه كاين هنايا. راكو عيانين راكو كاع، روحوا تبعوني روحوا شربوا تايات روحوا روحوا ولاد. هذا هو guide يا هذا هو guide يا اللي جبته لياك. ها guide غلط guide غلط. ما كان لا ال guide غلط لا والو، دراهمي هو روح انا روح انا دراهمي دراهمي دراهمي. انت تعطيني دراهمي دراهمي. انا تعطيك دراهمي عطيتك اياها كي يرد لي دراهمي نعطيك دراهمك. ما نحاولش نفهم تعطيني دراهمي تعطيني دراهمي انا دراهمي. كي يعطيني دراهمي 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 دراهمي.